السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي وحشتوني قوي قوي من آخر فيديو. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. تعالى كده معانا بقى فيديو جديد النهارده. بس اللي بيحبني ويحب ام حنين، معكم قناة منوعات وصفات ام حنين وزياد. يعمل اشتراك في القناة ويفعل الجرس علشان يوصل لكم كل الأكلات والفلوجات والتحديات بالقناة. بحبكم كلكم. تعالوا بقى النهارده نشوف بقى وصفتنا كده. النهارده بقى جمعة مباركة عليكم يا حبايبي. يعني يوم الجمعة يا فراخ يا لحمة، حاجة يعني بتبقى موجودة علشان نعمل جنبها طبيخ. كنت عاملة لحمة كده وسلقاها على النار زي ما انتوا شايفين. بصوا اللحمة حلوة، بحط عليها طماطماية عشان تدي اللون الحلو ده. بصوا حلوة ازاي، بتدي لون حلو. بس طبعا لازم انقعها في مية وخل وملح علشان تضيع الزفارة. تمام. كنت انا كده عاملة بقى اللحمة بسلقها، ونعمل شوية كوسة كده حلوين مطبوخين كده، ومعاهم رز بشعرية بقى. النهارده بقى يعني يوم الجمعة ده بيبقى يخلي الواحد يعني ايه يعمل طبيخ. بصوا الكوسة اهي والبصلة وعصير الطماطم، مجهزة الحاجة كلها بحيث ايه على طول على النار. اللحمة طبعا اهي. حطوا اللايك يا حبايبي، اوعوا تنسوا اللايك. إيه بصوا عشان بعد كده الشوربة لما هتاخد وقتها وتستوي اللحمة الشوربة نفسها يبقى فيها لون حلو. حتى لون حلو وانتوا هتشوفوه. طبعا كانت من الفريزر، انا بحب احط في الفريزر عندي، بطلع واقوم مطلعه وخليها تفك قبلها بربع ساعه نص ساعه، واعملها في الخل والميه والملح علشان تنزل الزفاره زي العسل والله العظيم. والكوسه كمان طالعه زي العسل. تعالوا والله كلكم اتفضلوا، بس تحطوا اللايك والاشتراك في القناه. اللي بيحب ام حنين يا رب يسعده ويهنيه يا رب. يا رب وتحقق كل اللي تتمناه. اللي يشوف القناه ويعمل اشتراك كده ويحط اللايك. طلع جميل. او بص تعالى بقى نعمل كده الكوسه. كوسه مطبوخه تبقى سهله على طريقه، يعني طريقه جداتنا زمان واهالينا زمان كانوا بيعملوها بالطريقه المبسطه خالص. بسيطه يعني مش بتحتاج اي حاجه خالص وما بتاخدش وقت. انا عن نفسي بحب جدا الكوسه المطبوخه اكتر اكلتين، والبسله. بحب البسله والكوسه يعني اكتر الخضار انا بحبه بصراحه. بص انا بصفر البصره خليها تدبل كده شويه. ما تاخدش لون بس تدبل كده شويه. دي طريقه بقى وامي اتعلمتها من امها يعني من جدتي. بالطريقه البسيطه خالص. تعالوا نشوفوا بقى ازاي. انا بعملها بطريقه سهله. بصوا يا حبايبي، بحط الاول البصلايه تدبل كده عادي خالص، وبعد كده بحط الخضار، اي خضار انت جايباه مع البصله تشوحيها مع البصله. في ناس بيحبوا يحطوا الطماطم، عصير الطماطم على البصل على طول. وبعد كده الخضار، لا انا بحب احط الخضار. بينزل ميته احلى. بتلاقي الخضار منزل ميته، وفي تصفية حلو كده، بيبقى حلو في الإيدام يعني. في الخضار عموما في التسبيكة. أو بص أنا حطيت كده الكوسة عشان تاخد وتدي كده إيه مع البصلة. وبحط بقى بحطش بهاراتك بقى، اسكتي بتحطي بقى ملح، الملح بتاعنا طبعا. وبتحطي بهاراتك، فلفل أسمر. أنا بص بحط شوية فلفل أسمر، وبحط شوية ملح، وتقلبيهم مع بعض كده حلو قوي. كنت طبعا محضرة عصير الطماطم بتاعي. حطوا اللايك يا حبايبي، اوعوا تنسوا اللايك. جمعة مباركة عليكم كلكم يا رب يا رب يا حبايبي. اهو بصوا بتنزل بقى كده اهوت ميتها. هنحط بقى ايه بقى عصير الطماطم بس لما تخلص لما الاول البصلة تيجي وتاخد من الكوسة الاول. مفيش ابسط من كده طبعا. الطريقة دي اسهل اسهل ما يمكن. فاي خضار يا حبايبي، حتى البسلة بالجزر بعملها بنفس الطريقة. اي حاجة سادة مش محتاجة انها يعني تحط فيها مثلا خضرة او اي حاجة، بتعمليها بالطريقه دي. طبعا لكل بناتنا طبعا الصغيرين لسه، اللي بيبتدوا لسه اول الطريق في المطبخ، بالطرق السهله كده يستفادوا. هنا بصوا اللحمه كانت بوريكم هنا. بصوا جميله، كانت حلوه ولونها حلو قوي على فكره بالطماطميه اللي انا حطيتها لها. في نقطه يا حبايبي، ما تحطيش الملح في اللحمه غير قبل السوا بربع ساعه. عشان الملح بتحطيه، مش اللحمه مش هتستوي معاكي بسرعه. حطي ذره سكر. السكر بيخلي على فكره يا حبايبي اللحمة عروقها تبقى تستوي على طول، ما تاخدش وقت. كنت بوريكم بصوا انا لما عملت الكوسة مع البصلة بتنزل المية بتاعتها بتبقى جميلة قوي. حطي معلقة سكر على طول. هبصي هتخلي معاكي اللحمة والله بتستوي على طول، عن تجربة صدقوني. انا مجهزة عصير الطماطم، ضربتها في الخلاط الطماطم وصفيتها حلو. وتحطيها بقى على ايه، وتحطيها على الكوسة.
تدي وتاخد طبعا من لحد ما تستوي كده. بصوا بقى اي طريقه سهله خالص ومبسطه. آه، تقلبيها كده كلها مع بعض بطريقه سهله خالص. اه زي ما انتوا شايفين كده بقى، انتوا عارفيني في وصفاتي في الاكلات بتاعتي انا بعمل ايه. قولوا كده يلا منتظره بقى انا بحط على طول معلقه الصلصه او معلقتين صلصه. لازم معلقتين الصلصه زي ما هتشوفوا دلوقتي انا اهو. او بصوا هحط صلصه على اي تسبيكه اكل عموما. بحط معلقتين صلصه. الصلصه ليه بقى يا حبايبي؟ الصلصه بتدي في الخضار لون. بتبقى لون حلو يعني، مش اكتر مع العصير. ماشي. وبحط فيه تكايه كده برضو بعملها، بس هقولها لكم عليها بعد ما احطها. بصوا تعالوا نعمل كده شويه رز بشعريه بقى مع الاكله الحلوه دي بقى. شويه اللحمه ده في البرد ده، البرد ده عايز شويه لحمه بقى كده حلوين دافين، شوربه لحمه. عايز بقى طبيخ الواحد يتدفى بيه. انا هنا بعاير كوبايتين رز، 3 كوبايات رز على 3 كوبايات ميه مغليين تغليهم. تشوحي الشعريه الاول، طبعا شويه رز بشعريه حلوين بقى كده. بتشوحي الشعريه لحد ما تديكي لون ذهبي حلو. او بصوا زي ما بوريكم اهو، بنعمل كده الشعريه تشوحيها تديكي لون حلو. وبعد كده لما تديكي اللون تقومي حاطه الرز اللي انت غسلتيه كويس قوي وصفتيه على الشعريه وتقلبيهم مع بعض. كل بنوته يعني بديها النصيحه دي، عايزه رز يطلع معاكي حلو ومفلفل، اعملي الرز يكون سخن او مع الشعريه وانت مسخنه مقدار الميه بتاعك ده على ده، وتوطي النار. هتاخدي احلى والله رز مفلفل. الرز حبه بحبه بتاعته والله يا حبايبي. بصوا لحد ما ادتني كده لون كده الشعريه زي ما بشوف لون دهبي كده حلو. تقومي نازله عليه بقى بالرز وتقلبيهم حلو مع بعض. قد الرز قد الميه، يعني مقدار الرز على قد الميه. حطي رز وقلبيهم كده بقى مع بعضهم. شويه رز بشعريه والله العظيم طالعين زي العسل. عايزه اقول لكم يعني طعمه جميل جدا. اتفضلوا كلكم يا حبايبي. نفسي والله كل حبايبي كدهوت يعني اشوفكم كدهوت، والله احلى ناس واحلى عيله والله العظيم. شوحي حلو قوي اهو الرز مع الشعريه حلو قوي. لحد يعني يبقى سخن معاكي حلو. وتحطي الميه كمان يعني تقومي حاطه الميه عليه. بصي انا هنا كنت وطيت النار علشان ياخد سواه كده. توطي وتحطي الغطا على الحله. تمام. حطي طبعا الملح بتاعك، ظبطي ملحك. ولو لقيتي الرز بينقص زودي الرز ميه، بس ميه سخنه. بصوا كنت بوريكم هنا الكوسه بقى بدات انها خلاص بقى تغلي. جمالها جمالها والله، زي طلع عسل، طعمها جميل. واللحمه هنا بتستوي اهي خلاص. بصوا شوربه اللحمه طالعه عامله ازاي، جميله ازاي. انا بحط تكايه حبايبي في الكوسه، عايزه اقولها لكم برضو عشان برضو اللي ما يعرفش يستفيد. بحط توم على شويه كزبره وهي في السوا. والله بتفرق جدا التكايه دي، التوم مع الكزبره. كنت خلاص هنا خلاص الاكل خلاص اهو استوى. اللحمه خلاص استوت. بصوا لونها بقى ازاي. انا ما قلت لكم لما تستوي اللون بتاع الشوربه هيبقى جميل قوي اهو خلاص. والكوسه خلاص كمان خلصت. والرز خلاص بقى زي العسل ومفلفل. بصوا مفلفل ازاي، زي العسل والله. الكوسه طالعه جميله. كوسه امنا وجدتنا بتوع زمان ديت جميله اهو كده اهوت خلاص. وهنحط بقى على السفره اهو يا حبايبي. حطينا بقى كده اهوت بقى خلاص هنتغدوا. اتفضلوا بقى معانا الكوسه اهي والرز بشعريه وشويه بقى شوربه اللحمه دي. ما اقولكوش كانت طالعه سخنه جدا جدا يعني في عز البرد ده قوي. تاخديها بقى ايه تدفيكي كده. الله الله الله. بصوا الكوسه طالعه جميله ازاي، تحفه. مش عايزه اقول لكم طعمها كان عامل ازاي، احلى طعم. شويه بقى رز بشعريه مع شويه شوربه. يعني الشتاء ده يا حبايبي عايز بقى شوربه خضار، شوربه لحمه، شوربه فراخ بلسان عصفور. بصوا يعني كل انواع الشرب اعملوها. احلى بقى احلى اكل. بعد ما هنخلص غدا هنحلي بقى. هوريكم. عملت كده شويه سلطه فواكه. كان عندي فراوله في الفريزر.
طلعتها على موز على تفاح وعملنا سلطه فواكه. كنت هنا بقى خلاص بقى الغدا هنا بنتغدوا. بوريكم بقى الاكل بعد ما خلص ازاي. الكوسه طالعه طعمها ولونها ولا تسبيكتها، مش عايزه اقول لكم التسبيكه جميله ازاي، زي العسل. إيه، حطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك وشير. وعايزه يا حبايبي بقى ايه بقى تعليقاتكم الحلوه. مين بقى اللي بيحب الكوسه بتاعت امهاتنا بتاعت زمان دي؟ قولوا لي في التعليقات. شويه رز بقى وفلفل دوت بقى بيحبوا بقى، بنحبه برضو كده جنبه جنب الشوربه والكوسه. مش عايزه اقول لكم. اتفضلوا والله العظيم، عايزه اقول لكم اتفضلوا معانا، الاكل كان طعمه جميل قوي. فغدانا انا بقى النهارده قلت اخدكم كده بقى معايا في الوصفه بتاعتنا ديت النهارده وفي الغدا بتاعنا. تعالوا بقى كده نعمل شويه سلطه فواكه يا حبايبي قبل ما ننهي الفيديو. كنت عملتها وقلت برضو تبقوا معايا. بصوا انا هنا عندي الفراوله، بطلعها من الفريزر وخليتها تتنقع شويه، يعني سبتها شويه نزلت الميه بتاعتها زي ما انتم شايفين. طبعا هي سلطه الفواكه بتحط لها عصير فراوله او عصير برتقال، بس انا لقيت الميه بصراحه هنا منزلت الفراوله بتاعتها ميتها. قطعت بقى التفاح، قطعت موز كان عندي في التلاجة. قلت الولاد كانوا عايزين حاجه حلوه سريعه يعني كده، قلت اعملها. قطعتهم وهتحطيها فوق الفراوله، ومعاكي السلاطين هتصبيها بقى في السلاطين وتاخدي سلطه فواكه وانت قاعده كده. يعني طعمها جميل، مفيده على فكره، مفيده جدا للاطفال او الكبار عموما. بصوا كانت جميله ازاي. بصوا بوريكم الميه بتاعتها لما نقعتها، مش مستاهله ان انا احط عصير، لا لقيت فيها ميه فحطيتها معاها. وجبت كل الفاكهه ديت، الموز طبعا في بيحطوا برتقان، بس انا البرتقان ما كانش عندي برتقان، فحطيت موز وحطيت تفاح. اخلطيهم حلو قوي قوي كده مع بعض اهو، واحطهم في السلاطين. تمام. وهظبطهم كده اهوت، وتاكلوا احلى سلطه فواكه. اتفضلوا معانا بعد الغدا كده ما خلصنا واتغدينا، عملت سلطه الفواكه دي زي العسل. عايزاكم تحطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك. الله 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 على طعمها، كان جميل جميل. مش عايزه اقول لكم والله كانتش مستاهله عصير ان فيها الميه اصلا. هحطها بقى هنا في السلاطين، هنصبها كده. والفيديو خلاص قرب ينتهي يا حبايبي. بحبكم كلكم اللي من مصر وخارج مصر وجميع الدول، واللي بيقولوا لي تعليقات. انا بشكركم اولا على تعليقاتكم الحلوه في كل فيديو. الناس اللي بتقول لي يا ام حنين بنتعلم من وصفاتك، كملي استمري. في ناس بتشوف الوصفات بتعجبها. انا بشكركم بجد والله العظيم. حبايبي ما تحرمش منكم كلكم. آه، دي اهو بعد ما صبينا الفواكه اهي سلطه الفواكه. اتفضلوا طبعا معانا احلى سلطه فواكه حبايبي. اشوفكم. عايزه اقول لكم ان انتم بتوحشوني والله العظيم، بتوحشوني قوي عقبال ما بخلص الفيديو ما بين الفيديو والفيديو. يا رب كده كل قنواتنا تعلى وتزيد يا رب، بيكم انتوا والله العظيم يا حبايبي. بحبكم. يلا قومي تشجعي. لو عندك فاكهه في التلاجة قطعيها حطيها مع بعضها، تاخدي احلى سلطه فواكه. بتبقى حاجه حلوه كده وانتوا قاعدين. اعمليها كده مع بعضها ويلا كلنا بألف هنا وشفا. يلا حبايبي اشوفكم بخير في الفيديو الجديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.